قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعين غي أنت عند الحاضرين أنت حاد والصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. With submission, faith and patience you convey the love message. Brought this light through all your guidance. Peace be upon